إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه. أما بعد، فاتقوا الله معاشر المسلمين، فمن اتقى الله أفلح ونجا، ومن أطاعه فقد فاز برضا المولى. عباد الله، تهل علينا بحول الله وقوته عشر ذي الحجة، جعل الله أيامنا مباركة وبالطاعات عامرة. إنها مواسم عظيمة للمسابقة إلى الخيرات والتزود بالصالحات والتقرب لرب الأرض والسماوات. قال تعالى: والفجر وليال عشر. وأصح ما قيل فيها إنها العشر الأول من شهر ذي الحجة، فاجتهدوا عباد الله فيها بشتى أنواع البر وأعمال الخير، واغتنموا لحظاتها بما يكفر السيئات ويضاعف الحسنات، فتلك التجارة الرابحة. قال صلى الله عليه وسلم: ما من أيام العمل الصالح فيهن أحب إلى الله من هذه الأيام، يعني أيام العشر الأوائل من ذي الحجة. قالوا: يا رسول الله، ولا الجهاد في سبيل الله؟ قال: ولا الجهاد في سبيل الله إلا رجل خرج بماله ونفسه ثم لم يرجع من ذلك بشيء. رواه البخاري. وعند البيهقي والدارمي بلفظ: ما من عمل أزكى عند الله ولا أعظم أجرا من خير يعمله في عشر الأضحى. حسنه الحفاظ. وروى البزار في مسنده عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفضل أيام الدنيا العشر، يعني عشر ذي الحجة. حسنه المنذري وغيره. وقد دلت الأدلة على استحباب صومها، وهو فعل كثير من السلف. ومن أفضل الأعمال في هذه العشر للحاج وغيره الإكثار من الذكر تهليلا وتكبيرا وتحميدا. ففي الحديث: ما من أيام أعظم عند الله ولا أحب إلى الله العمل فيهن من أيام العشر، فأكثروا فيهن من التسبيح والتحميد والتهليل والتكبير. أخرجه الطبراني في الكبير بإسناد جيد. وروى البخاري في صحيحه أن ابن عمر وأبا هريرة رضي الله عنهما كانا يخرجان إلى السوق، أي في أيام العشر، يكبران ويكبر الناس بتكبيرهما. والتكبير يكون في جميع اللحظات مدة هذه العشر، والمقيد من التكبير الذي يكون بعد انقضاء الصلاة فرضا ونفلا. ووقته أي المقيد من صبح يوم عرفة إلى العصر من آخر أيام التشريق لغير الحاج. وأما الحاج فيبدأ التكبير المقيد في حقه عقب صلاة الظهر من يوم النحر. فبادروا هذه الأيام مجتهدين بالأعمال الصالحة بمختلف أنواعها، تنالوا الخير العظيم والأجر الكبير معاشر المسلمين. ومما أكدت عليه الأدلة الشرعية شعيرة الأضاحي، فليضحي المسلم القادر عن نفسه وأهل بيته أحياء وأمواتا
صح بذلك النهي عن رسول الله صلى الله عليه وسلم. فيا عباد الله، ليس لأعمال البر حد، فكل عبادة وردت الأدلة بمشروعيتها فهي من الأعمال التي ينبغي انتهازها، كقراءة القرآن الكريم والإكثار من الإحسان لعباد الله وبذل الصدقات ونفع العباد. فاغتنموا الخيرات وبادروا إلى الصالحات، سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض. اللهم وفقنا للعمل إلى الخيرات والتزود من الصالحات. أقول هذا القول وأستغفر الله لي ولكم ولسائر